زمزم ابن شمهيدي عايش. يعفى عفوا كاملا. هسه تحرق كل الاوراق اللي عندك، لا تخلي علينا ولا مستمسك. لك تعرف كل الزين ايش قد كان لحم اخوي يمر، لك كوني لحمي امر منه. اي شيء يهدد مرضاي اني راح اواجهه، هذا واجبي المهني والاخلاقي. اباوع على شكلي بالمرايه بشع. مثل ما قتل اخوي لازم اقتل اخوه، هذا ثار. ذاك هو قبره. باكر راح نسوي لهم اول مصيبه الموسم. اسمعوا لك التيار اللي قتل بعتت واحد بيكم قسما عظمه ألعب الدونكيات على رزقكم. هذا شريك الحوت اللي مهادي ذبحه برد اعصاب. مهادي ترى جماعه الحجي راح يقتلوك. صبح الاقرع. مهادي يخافون من ظلمكم، يخافون من قسوتكم. وضعنا خطر. أنا مهدي أبو صالح. ليش بتموت بس على الدرب؟